طيب واحد بيقول لك الناس بتشتكي منكو، ده انا شفت شكاوي فلانيه بالشكل الفلاني، تعمل ايه في حاجه زي كده؟ اسمع الموقف اللي جاي. طيب نقدر نمضي العقود امتى؟ الحقيقه ما اظنش ان هنعمل كده، في عيوب واضحه في العرض وفي ريفيو على النت مش عجباني خالص. الايفنت اللي ما نجحش السنه اللي فاتت وانت عارفه الموضوع ده. انت عندك حق، الايفنت ما حصلش زي الخطه بالظبط، لكن ده ما يعملش تاثير على الشركه كلها. انا ممكن اخلي عملاء عملنا معاهم شغل ناجح يكلموك وتشوف بنفسك نتائج الشغل معانا. يا سالي احنا عايشين في عصر الانترنت، انا قريت تعليقات سلبيه كتير على صفحاتكم وده مش مشجعني خالص. طيب قريت تعليقات ايجابيه ولا سلبيه بس؟ انا قريت الاثنين طبعا، بس بالنسبه لي انا مش عايز نسبه خطا، انا عايز اعمل شغل ناجح، وحتى لو في تعليقات ايجابيه التعليقات السلبيه مش قليله. انا فاهمه اننا لازم ننجح، ده هدفنا احنا كمان. طيب انت قريت التعليقات عند المنافسين اللي بعتوا لك عروض؟ قريت التعليقات عندهم بس مش عايز اتكلم عنهم، انا عايز اتكلم عنكم بس. هل لو غيرنا الكلام وسيبنا الارض اللي رمانا فيها ديت ورحنا ارض تانية، هل ممكن الكلام يتغير؟ اسمع كده النموذج ده. طيب خلينا نرجع لجزء انت قلته، اننا عملنا ايفنت مش ناجح قوي السنه اللي فاتت واحنا معترفين بكده. خليني اسالك، ازاي ده ممكن ياثر عليك وعلى المشروع اللي بنعمله معاك النهارده؟ ما فكرتش الحقيقه في النقطه دي، هي بس حاجه تقلق يعني. طيب خليني اشرح لك بالظبط اللي احنا هنعمله وازاي ان نجاحنا مضمون، وهخليك كمان تكلم الناس اللي اشترت نفس الخدمه دي وملناش دعوه ببقيه الخدمات، واسمع منهم عشان تعرف النتائج اللي تقدر تتوقعها. اوكي اتفقنا. في النموذج دوت كان واضح جدا ان هو بيستعمل تكنيك، كان عمال يشتكي من حاجة معينة ملهاش تأثير مباشر عليه، لكن المنتج بتاعه اللي هنعمله ملوش علاقة بشكاوي الناس. لو قدرت تكتشف الحاجات ديت تقدر بسهولة تغير مسار الحوار كله. تعمل ايه لو واحد مش طلع هو المدير في الاخر؟ اسمع الموقف دوت. طيب امتى نقدر نمضي العقود؟ كله تمام، بس انا محتاج اخد موافقه من صاحب الشركه، مش انا صاحب القرار، فالقرار النهائي في ايده هو. مفيش مشكله، امتى نقدر نقابل صاحب الشركه؟ مفيش داعي نعمل مقابله مخصوص، انا هشرح له كل حاجه وهبلغك بالنتائج ان شاء الله. عشان اكون صريحه معاك، انا محتاجه اقابل صاحب الشركه عشان اتاكد اني جبت له المنتج اللي هو محتاجه بالظبط. انا بمثل صاحب الشركه وعارف دماغه، هو بيثق فيا، فانا هشرح له كل حاجه وهو هيمضي ان شاء الله. طيب ايه رايك صاحب الشركه عندك يقابل صاحب الشركه عندي؟ انا شايف اننا مش محتاجين كل ده، احنا خلاص اتكلمنا في كل حاجه وهو مشغول، فانا هوصل له كل المعلومات. انا فاهمه اننا اتكلمنا في كل حاجه، بس لما اصحاب القرار يتقابلوا هتكون حاجه مفيده اكتر. انا فاهم وجهه نظرك بس مش شايف انها حاجه ضروريه خالص. واضح جدا ان في رفض لميتنج مع المدير، هل في طريقة تانية؟ طيب كلمني شويه عن صاحب الشركه، انت ما حكيتليش عنه خالص، هو ليه بيدور على المنتج ده؟ هو دماغه زي بالظبط، يعني عنده نفس الاهداف. تمام. طيب ايه رايك نكتب العرض بس باسلوبه لما نعرف اولوياته اكتر وايه اللي بيدور عليه؟ يعني اعتقد مش محتاجين نعمل كده. انا فاهمه اننا مش هنقدر نتقابل، بس على الاقل ممكن اكلمه 5 دقايق في التليفون قبل ما نبعت العرض تاني ليه، وهشرح له المجهود اللي عملناه سوا وازاي انت كنت متعاون وساعدتنا اننا نعرف كل حاجه عن الشركه، فمش هنحتاج نساله كتير. جميل، فكره كويسه. يبقى من المواقف ديت واضح ان انت مطلوب منك ما تاخدش موقف المدافع، ما تردش على كل كلمة بتتقال وتفضل تدافع عن نفسك. حلل الكلام، اعرف اهداف اللي قدامك، اسأل اسئلة. الحتة دي اهم حتة يا جماعة، اسأل اسئلة. لما يجي حاجة مش على هواك، لما تحصل حاجة ما كنتش متوقعها، اسأل اسئلة. ليه؟ عشان تفهم اكتر ما وراء السؤال، تفهم اكتر اللي ورا الموضوع ده ايه، تفهم اهدافه ايه، تفهم اللي فارق معاه ايه، هل هو حقيقي جدا ولا ده مجرد تكنيك للتفاوض. لما تسأل اسئلة كتير هتكتشف حاجة، هتكتشف مدخل من خلاله تقدر تقول له تعالى سيبك من الموضوع ده وتعالى للموضوع ده، سيبك من الحتة الظاهرية وتعالى للموضوع اللي فارق معاك. اسأل اسئلة، ما تاخدش موقف المدافع، رجع الكلام تاني للفاليو وللصفات القوية اللي في المنتج بتاعك، وشوف ازاي تخليه هو يكسب الاول عشان انتوا اتنين تكسبوا. فكر في مصلحته قبل مصلحتك.